السلام عليكم، خبرنا عليكم. المهم اليوم ان شاء الله غادي نحاول نجاوب على الاسئلة اللي كيطرحوا بزاف، خصوصا ديال E8 S. ديال E8 S هو موتور كهربائي، الثمن ديالو 14200 درهم اللي كيدير 14200 درهم، l'assurance 500 درهم العام. صافي، هذوك هما الحوايج اللي كتخلص. وفي الاول فاش كتشري كتخلص la visite. La visite كل مدينة وكيفاش دايرة. هنا في اكادير عندك 100 درهم، 100 درهم ديال la visite وفقط، و 500 درهم ديال l'assurance. الثمن ديالو 14200 درهم. ننتقلوا للسؤال الثاني. السؤال الثاني كيقولوا لك l'autonomie، شحال كيضرب الموتور عادي خو؟ في المتوسط الا كنتو جوج الناس هي 80 كيلومتر، اما الا كنتي بوحدك في المتوسط 90 كيلومتر. كنقول المتوسط حيت يقدر يضرب اكثر ويقدر يضرب قل على حسب الطريق. مثلا الا عندك الطريق فيها الطلعي بزاف راه يضرب قل بطبيعة الحال، ولا عندك عاوتاني الطريق مسرحه راه يضرب لك اكثر. حيتاش هذا اكثر حاجة اكثر autonomie دارها هي 105 كيلومتر، واقل autonomie دارها هي 86 كيلومتر. وراه كاينين جوج فيديوهات فيهم الرحلة اللي ضربت به عاد زعما صورتها من A حتى ل Z. هذاك هو السؤال الثاني. السؤال الثالث، شنو هو السؤال الثالث باقي؟ شنو هو السؤال الثالث؟ شي حاجة اللي كتعاود بزاف. المهم هضرنا على الثمن، هضرنا على l'assurance، هضرنا على la visite، هضرنا على l'autonomie. دابا نهضروا على ال charge. على شحال غادي تشارج عليك ال batterie الا خوا 100%؟ الا خليتيه حتى خوا عندك بين 6 حتى 7 السوايع عاد تشارجا 100%. وانت باش تتفادى المشكل ديال تخليه في ال charge 8 السوايع ولا 9 السوايع، حاول تشري ليه واحد ال prise، واحد ال pièce كتحط في ال prise وكتحدد فيها الساعات. مثلا كتحط فيها 6 السوايع ولا 7 السوايع ولا 8 السوايع، فهمتي؟ هو عندك بين 6 السوايع و 7 السوايع، يعني دير فين 7 السوايع، régler على 7 السوايع باش فاش تفوت 7 السوايع يتقطع عليه الضوء. حيت انت مثلا يقدر تخليه في الليل وتنسى ما تحيدو من ال charge في الصباح، وهذيك ال pièce عاوتاني كتحافظ لك على ال batterie اكثر. وباش تحافظ على ال batterie كيقولوا لك هما خصك ما تشارجيش تتبان لك الشرطة الحمراء وتشارجي عاوتاني تيولي فيه 100%. وشنو اخر؟ شنو هما الاسئلة الاخرين اللي كيطرحوا بزاف؟ يعني هضرنا دابا، نعاودو مراجعه: هضرنا على l'autonomie، هضرنا على الثمن ديال الموتور، الثمن ديال l'assurance، الثمن ديال la visite، والساعات ديال ال charge. هادو هما الحوايج اللي كيطرحوا بزاف، واللهم يسر ولا تعسر. الا كانوا اسئلة اخرين بغيتو نحاول نقلبوا عليهم ولا نسولوا ذوي الاختصاص، ديروا لينا des commentaires، ديروا فيه مثلا السؤال اللي عندكم وانا غادي نحاول نقلب عليه ان شاء الله. السلام عليكم.